شنو اكل بيومي. هاليوم قهوة كراميل. صار لي شقد ما شاربة قهوة كراميل، بس actually tastes so good. أول شي، البارحة أني ما شربت قهوتي اللي سويتها وياكم كلهن، so القهوة أني مدى أنا راح أسويها، نسوي calorie banking. نصها البارحة، okay، نصها للبارحة. لانشون وجبن ماعز وطماطم. انتبهتوا انا هيجي اكل كل مالتي التوست، اخلي لقم لقم واكل. Yeah، especially ويا البيض، يعني طريقة سهلة. عاملين ايه يا اخوين؟ سمكة زبيدية، why not؟ especially الزبيدي مال ماما اللي دائما تسوي لي اياه، guys، يعني جميلة، يعني جميلة قوي. اكيد وياها طماطة. شوفوا لي جارة خبل سمارها. Okay، سويت fiber وماكو light عندي، so ولا تنسون تشربون هواية مي ليل، مي مهم مهم. مالتي السناك نفس دولة ال rice cakes اللي احنا عندي كل مرة بيهن السنة. they're so good. وحابة أقول لكم إنه سمكة الزبيدي أني ما كملتها كلها، فبقى نصها، فيعني أكمل أكلي. هذا شو فيديو اليوم، شوفوا فيديو ثاني، bye bye.